السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقه، كما عودناكم دائما بجديد. بعد ما شفتوا ارابيكس 2 اللي خرج قوة الله يبارك، بعد ما صارت الطلبيات عليه وعشاق اثاث ثقة قالوا تبارك الله. هذا اللي خدمناه في 5 places، درنا له deux banquettes séparées plus 3 places، ودرنا له une table plus deux poufs. Toujours ارابيكس هذا يخدم كاع bois hêtre، الماطله تاعو بال D 30، les jetés تاعو ب la ouate، حاجة من نوع الرفيع خاوتنا. كما كنتم تشوفوا فيه هكذايا كامل مقول بالشهره تاعو، اللي خرج قوة الله يبارك. خاوتنا بعد ما صارت الطلبيات على ارابيكس 1، اثاث ثقة خدمت المشاهدين تاعها والزبائن تاعها، وانا وفرناه ودوك تضربوا معنا لمحه ونزيدو نشرحوا لكم ان شاء الله. خاوتنا والسعر يبقى هو هو 17 و800 بالنقل والتركيب على 58 ولاية. خاوتنا زيدوا تشوفوا معنا ارابيكس 1 يسعد عليه الطلبيات وانا وفرناه لكم. خوتي خواتاتي بعد ما ضربتوا عليه لمحه وتصات الطلبيات على ارابيكس 1، اثاث ثقة خدمت المشاهدين تاعها ووفرناها لكم خاوتنا، وهاوليكم شوفوا على المباشر خاوتنا. Toujours ارابيكس 1 فيه deux banquettes اللي معروف في محل اثاث ثقة، ودرنا له la table ديالو هاي لكم toujours bois hêtre plus deux poufs و trois pièces تاعو toujours متابع معاه. خاوتنا ارابيكس هذا بعد ما صارت الطلبيات في محل اثاث ثقة والمشاهدين اللي جاونا على جالو حنا وفرناه، وهاليكم خاوتنا toujours الماطله تاعو تخدم بال D 30، حاجة من نوع الرفيع كما كنتم تشوفوا فيها هكذا به بالشهره تاعو اللي خرج قوة الله يبارك. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، المهم اثاث ثقة راهي في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة كما عودناكم خاوتنا. Le design اللي يخرج بزاف شباب toujours في ال hêtre، بارك الله فيك، ياخذ toujours بال hêtre، حاجة من نوع رفيع خاوتنا. واش نقول لكم خاوتنا، ان شاء الله الطلبيه تاع المشاهدين تاعنا والزبائن تاعنا واش تقولوا نتوما حنا نوفر لكم ان شاء الله، وهذا بربي على كل حال. خاوتنا يبقى toujours السعر تاعو 17 و800 بالنقل والتركيب على 58 ولاية. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، كما عودتكم دائما نقول لكم ان شاء الله نكون خفيف عليكم، ومن هذا المنبر نقول لكم هذا الكلام. سلام.